اجى رسول بس بدون حكي. هذا خط الحجاب. حسن راح لا قربة قربة على القهوة. خلي سد باب الخيمة، خلي سد باب الخيمة. زين صوتكم عادي يطلع؟ عادي عادي. قربة قربة على القهوة. هاي شلونكم؟ قهوة وشاي مال. خالي بس سوينا شاي بالبيت، راح يسوي قهوة برا. اطلب جوا على جاب غراض، جاب طالع لا قربوا زين، قربوا قربوا علينا. ترى صار التصوير تقريبا ربع ساعة، تقول على احنا اليوم صايمين. قربوا علينا. قربت قربت. شوفه شوفه. شوفه بص بطرونك، مو جايب ما جاب شيء بس بطرونك. الطمع تجيب الفلين. خالي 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 يا جو كلاب يعبون الخيمة، يجون ياكلون. جوا جوا أسد الخيمة. راح حركة شوي الفيديو قربي تعال. قاعدة مقربة مقربة عليكم. من فوق أنا حتى لا أواخر أسوي موسيقى. جيبها الشحاطة خلنا. خلي خلي الشحاطة جيبيها. وين واحد كان؟ مو يمك. زرا صورنا منها شبه. أنت بنفسك أنت بنفسك. وين تبين مغوش؟ ما يخالف. مغوش والله ما اشوف شيء. ترى دار ما دار الخيام هيك. روح خطوة ولا طبعا ولا زهرة، يلا قوم. صوروا فيها. ترى ايقاف مؤقت تعرفين شلون؟ اي. دوسي على ذا لبستيه. شيل الاستكان، شيل الاستكان مال الشاي. اشربي. هذا شو عندنا اجواء هنا حلوه الاجواء ها؟ اي والله اجواء كلش عظيمه. بستان. خالي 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 كل مرة اجي هنا انا اريد حتى بالغابة نخيم. حاليا مخيمين احنا. موجود هنا يم علاوي. اجواء كلش حلوة. بس اهم شيء تلتزمون بالنظافة. مو تخلون المكان وسخ وراكم وتقومون تشيلون خيامكم وترحون، خليكم نظيفين. وهاي الاجواء، شوفوا البستان. هسه هنا ظلمة بس تشوفون. 2 بالليل احنا حاليا، درجة الحرارة -5. درجة الحرارة حيل حيل حارة. منخفضة الحرارة. ايه منخفضة. وبعد شنو؟ بس البرودة 200. البرودة 200 باللوفة. لحظة هنا عندنا القهوة مالتنا صارت، ما بقى لها غير شيء قليل. هاي القهوة. علاوي راح يشرب له فنجان قهوة ويرتاح. هاي القهوة شوفوا. قهوة ملكية. طباخ معلوق، هم نستعمله للدفو، هم نستعمله للطبخ. الجو بارد يعني -5. ولو هاي الساعة بالهاي 2:30. الساعة 2:30 بالليل احنا قاعدين بالخيمة. الساعة 2. خالي خالي خالي. برا. هذا شعري السحابة شعر. عادي عادي. شنو هاي السحابة؟ زين. هسه علاوي يريد له بيضة. شوف شوي. الساعة 2 بالليل واحنا داخل البستان. درجة الحرارة جت علاوي كلش منخفضة. علاوي يعني البرد. احنا دا نمشي هسه حاليا، راح نروح نوصل مكان موجود بيه نهر هناك. وين هذين القصوات؟ خلينا نشوف النهر شنو اوضاعه بالليل. علي موجودة هنا ذيابة. كلاب مرات تطلع. بس كلاب اكو. إيه. مرات تطلع. هنا هذا المكان مكان بأكسجين وبي تنفس طبيعي. مبتعدين احنا حاليا. طبعا سمعنا حركة هنا. ها علاوي شنو؟ صوت. ها؟ صوت. حتى انا شفت. اوقف. وين سمعنا صوت؟ منا. اكو صوت هنا ما اعرف شنو، كلب مدري شنو. علي روح شوف. هسه هنا صوت اكو. هنا كنا نمشي سمعنا صوت هنا حركة غريبة، وهسه هم سمعناها. سمعناها مرة ثانية، ما اعرف شنو رأيكم، نبتعد لو نتقرب عليها ونشوفها؟ شو تقول علاوي؟ إيه. انا بالنسبة لي ما اتقرب. انت؟ ها؟ شو خفت ها؟ علي شنو موجود هنا بالبستان دائما يطلع؟ مرات فئران مرات كلابة. فئران كلابة، مرات ذيابة اكو، مو صح؟ إيه. موجود. خنزير هم اكو؟ لا. ماكو خنزير شباب. يعني هنا حتى بالصيف يكون الجو لطيف، مو مثل المدينة. أجواء المدينة حارة والانبعاثات والشغلات اللي تسبب تلوث للطبيعة وترفع درجات الحرارة. هنا الأجواء كلها متغيرة. خل أراويكم منظر النخل هذا شلون منظر حلو. هاي زرعاية بيضة. هاي الزرعاية البيضة شنو هاي علاوي؟ شنو نوعها هاي؟ هذا مثلا شلون هاي هي كانت صغيرة وزرعت شلون القصب. ها. إيه. قصب يطلع من عنده ابيض. زين. من يكبر. هسه هو من المسه شلون خشن. زين هذا يصنعون منه قمصلة؟ هذا؟ ايه. شنو يصنعون من عنده هذا؟ ايه يصنعون. شنو؟ قمصلة؟ إيه. يصنعون من عنده القمصلة اللي يسموها من الريش. هذا شوفوا اخوان، الاشلاح حتى ما تنشدع. الله يساعد اللي يصنع القمصلة. شوف اقول ليش انشلعت. ليش القمصلة من الريش غالية؟ ليش؟ لان هذا يراد لهم هواي من هذا الزرع والحدائق الموجودة، اللي هو نفس ما قال علي شنو؟ قصب. قصب يصنعون قصب. قصب يصنعون من عند القماصل المطرية المبطنة. إذا مكان بيه أشجار يعطيك أكسجين. ها هاي معلومة حلوة. مكان بيه أشجار طبيعة، يكون هو مكان طبيعي. يعني هاي الأرض مخصصة للزراعة، مو أجي أني أسوي له مكان وجايب تراب وما أعرف شنو. زين علاوي خلينا نشوف هاي شنو هنا. صوت؟ اي هنا هذا، لا مو الصوت. اريد اعرف هاي شنو الانواع اللي هنا تنبت. هذا نبات طبيعي. هاي نبات النخلة تطلع بينها تمر. خلينا نشغل ضوء نشوف هذا شنو نبات طبيعي اخوان. هذا نبات طبيعي يطلع من وحده، بس شنو سبحان الله هذا يسحب الاملاح من التربه، مو صح علاوي؟ يسحب الاملاح ويجعل التربه صالحه للزراعه. هسه علقنا لكم الفلاش مال الموبايل حتى يصير التصوير شويه واضح. زين علي شنو هنا اوقف لي البق هنا بالصيف شلون يصير؟ هم مثلا مرات يلبدون يم الشباك، بعدين من واحد يفتح الشباك يطلعون. يا هم البق والذبان يختلون يم الشباك؟ وين بالضبط يختلون؟ يعني يم هاي اليد مال الشباك لو يختلون؟ لا جوا في الداخل. داخل الشباك. ايه. زين شلون يدخل؟ مرات احنا نطرده ونكتله وفجأة نلقاه داخل. ايه. ليش؟ لأن هو شلون يجي الذبان يجي على الأكل. خوش. الذبان ليش من تنشها مثل وقفت على خشمك، ومن وقفت على خشمك نشيتها تروح ترجع قبل على خشمك، ليش؟ لأن صغير تاخذ الدم. ايه الدم. ايه. يلا. المعلومة اللي قالها علي تعرفون ان الذبان لما يجي يحط على خشمك تنشها، مثل مرات الذبانة تضربها، هذا المكان خطر، من ضربتها حست ان هالمكان خطر، شردت رجعت نفس الوقت، ليش؟ لان الذباب يفقد ذاكرته خلال 7 ثواني. خلال ايش قد؟ 7 ثواني. 7 ثواني يفقد ذاكرته، يعني من يروح ينسى انه هذا المكان كان بيه، فيروح ويعاود يرجع مرة ثانية. تعالوا ورانا. احنا شرحنا لكم مجموعة من المعلومات، شرحنا لكم مجموعة من المعلومات عن النباتات، عن أشجار النخيل. أشجار النخيل هاي أشجار سبحان الله، يعني عبارة عن عمود مرتفع ويمشي إلى، لو تقارنها بفد بناية أو عمارة، 10 طوابق 11. هذا بيها الجذر مالتها ثبت بالقاع، يخليها تصعد ايش قد ما تردون. هو جذر وجذر راح يمتص الاملاح، بعدين راح يودي الاملاح للساق، بعدين الساق يودي للاوراق، الاوراق تصنع غذاء. الاوراق شنو؟ تصنع. اول شيء راح يجي الهواء والاملاح، راح يجي للتربه، بعدين التربه راح توصل للساق. نعم. بعدين الساق يودي للاوراق، بعدين الاوراق تصنع غذاء. لا، الاوراق مو تصنع الغذاء، الاوراق تقوم بعمليه حركه، حركه صارت. تعال، شنو الحركه هنا؟ شنو على الحركه؟ شباب اكو حركه هنا، دا اسمع، دا اسمع حركه. علاوي تحرك شيء هنا، اوقف، امشي، خلينا نقف، امشي. حركه شباب، لحقونا. شنو حركه شباب؟ شباب الساعة جاء هواء يتحرك شباب، يا هواء يتحرك الساعة، يجوز مثلا يطلع لنا حية أو شيء. يجوز حية، يجوز شيء. احنا رايحين مكان، واصلين مرحلة كلش بعيدة من المكان. لا، صارت ب3 حاليا، صارت ب3. اركض على اركض. رجعنا لمكاننا. الله، شنو هذا المكان اللي شنو هو هذا؟ خلينا نرجع لموقعنا للتخييم. ارجع. راعينا شباب، راح نرجع للتخييم. خلينا نرجع التخييم مالتنا. ليش سمعنا صوت؟ يصير امان اكثر. انه صوتي. وصلنا حاليا لمكاننا اللي كنا مخيمين فيه. هنا بعد مكان اظلم، الساعة 3. شباب 3، الساعة 3. صار احتفالات. يعني بصراحة، يعني علي ذكرني اليوم 1/1/2026، هذا التاريخ راح يبقى مسجل. شباب احنا نريد. شوف هاي النخلة، شوف هاي النخلة ايش طولها، شوف شوف سبحان الله. 2026 بدت من الساعة 12 بالليل. زين علاوي، هاي النخلة من يصير بيها تمر، شلون ينزلون التمر؟ يصعدون شلون الحزام؟ ايه، ويصعدون يجيبون تمر وينزلون. وإذا وقع الحج من فوق شنو يصير بيه؟ ما يصير، يتأذى. يعني مثل شنو؟ يقوم يمشي صفح؟ ايه، ولو الحج يقوم يصير رجليه عوج إذا صعد ووقع من فوق. وهاي ما حد يصعدها، لو تعطي 30,000 يمكن الصواعد قوة يصعدون يوصلون. دائما نلقى حركات بس ما نعرف شنو مصدر الحركة ومنين وشلون، ما أعرف. حيل قوية حركة، حركة حيل قوية، حركة حيل قوية. ايه، قوة حيل حركية. شنو؟ حية. حية شنو؟ لك حركة. ايه حركة، هي كلش قوية. ايه شباب ادعمونا بال like واشتراك حتى نسوي لكم فيديوهات جديدة بربي. نروح الأربيل نصور لكم مناطق غريبة، نصور لكم أماكن. ايش قد ما تحب، وخصوصا بالليل كل شيء نسوي لكم تصويرات. اعطونا لايك، دعمونا، خلوا القناة تكون صاعدة يمكم، وعلاو ما يقصر بالتصويرات. يكون حرد لايكات مليون. نريد مليون لايك، نسوي لكم احتفالية بحياتكم ما شفتوها، نعطيكم معلومات راح تنصدمون بيها. الخيم مالتنا انا وعلاوي، خيمتي وخيمة علاوي. اليوم قضينا للصبح وراح تصير الساعة 4:00 نتوجه للصلاة. فشو نقول بالأخير؟ لايك لايك واشتراك. بالرؤى. شنو نقول للمتابعين؟ حط لايك واشتراك. يلا منتظريكم.